Voilà حبايبنا، صباح الخير عليكم الزوج، j'espère راكم ملاح. راني toujours في ال marché اليوم باش نوريكم ال marché ونوريكم ماكله تاع برا، واش ياكلوا برا، واش كيفاش les restaurants ديالهم، هاو ال business ديالهم كيفاش. هادو كاع باليد. សុខសប្បាយ maman. អរគុណ. Mr. Bean. សុខសប្បាយ. How are you? You ស្អាត. Thank you. You're welcome. My friend also I want to show you. Okay. អរគុណ. نحس partout كي منا كي منا. Voilà هادوك تاع الشمع اللي قلت لكم، هذيك طاق بهدايا ترمي داخل partout كاين. Vrai crocodile تاع الصحة مشمعينهم هنا، ميبسينهم، يبيعوهم هكذا. سباتي كل السيكان تاع نساء تاع رجال. وهادو مع les restaurants، هادو les restaurants اللي جاو داخل ال marché، مازال كاين برا، ومن بعد شوية نديكم نوريكم. دوك نروحو نشوفو شوية خاوتنا المسلمين. كاين شوية خاوتنا المسلمين اللي هيك، نزيد نروح نضرب ليهم دوره. ماشي هادوما هاوليك normalement هنايا كاين هادوما، الله يعلم ولا نمجي عليه مليك. هايليك. السلام عليكم. ال marché هذا فيه بزاف خوات. So, how are you working here? I'm helping my mom business. Okay, where's your mom? My mom, she went, I mean, she But in goes this to buy shop? something. Yeah. This shop. Okay. You My take care. friends, my sister. Yeah. Oh, that's one your sister. Yeah. Okay. Nice to meet you. Nice to meet you Okay, too. bye bye. Thank you Thank so you much. and بالكاسك هما هكذا يدخلوا يقدوا، يدخلوا الكاسك في راسهم ما ينحوه، خاطش علاه. كيما هذه باينة بلي دخلت تشري عفسه صغيرة وتخرج، علاش تنحي وتعاود تلبس؟ هاو ال côté تاع الماكلة خضرة هكذا. بما انني نحب نروح نشري شوية خبز، شوية خضرة، هاي الشلاضه. Marché لهنايا ارفد وحدك وحط واش حبيت تاكل كدا. OK ارفد بيدك وحط وحدك. هاي العجل المامية. ها؟ هذه ما تعرف تهضر لا انجليزية لا والو. OK maman خلص بالدولار لهنا، والو دولار، كلش دولار. وزنت لي كلش على مرة، جات 3 كيلو ونص. 18,000. قالها قالت لي 3 دولار الله يعافيك. شحال جا لهنا؟ 3 400، 3 كيلو 400 والو تما. نشوف شحال راح ترجع لي، ترجع لي بدراهم، دراهمهم كلش يمشي دراهم ثاني. OK OK 16 هذيك هي كيما فهمتها باللي 14. هيا لا بال الحبايب ومن بعد. الو បង សុខសប្បាយ បង. សុខសប្បាយ. شي قلبهم يولوا كاع مدورين نص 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 ويلصقهم. OK سكرو. OK very good បង. هاك شي يولوا. ومن بعد كي طيح الظلمة، ماشي كي طيح الظلمة، تجي واحد الربع تاع العشية يبداو يسطاليو لهنايا. هذا parking تاع الموطوات، من بعد يولي لهنا ال mouvement، لهنا الخضرة، هدا الدنيا هكذا. تشوفوا déjà بداو يسطاليو. دوك نروح نشري الخبز، ديكم معايا نعاود نولي لهنايا. الحبايب هنايا وين راح نشري الخبز، وانا راح نطيب فيها عفسه ومن بعد نوريها لكم. نشري الخبز نعاود نولي لل marché نكمل ال vlog ديالي. هاكدو. OK دوك نعاود نديكم نوريكم الاكل الشوارع. OK ها هو الخبز اللي شراه. لا. برام. تاع 5 برام هي 5. OK كيما قلت لكم هما ال boulanger ديالهم دايرين شغل تشوفوهم balcon premier étage fauteuils اللي يحب يسقهوى اللي يحب يشرب قهوة اتاي كدا. الناس قاعدة عندهم الواي فاي عندهم كلش عندهم بريوش. والله شحال قالت لي؟ 5 5000. OK OK អរគុណ. Can I have white plastic, please? អរគុណច្រើន. Yes. OK អរគុណ. Bye bye. Allez. សុខសប្បាយបង. អ៊ំ អ៊ំ. Yeah, អរគុណ អ៊ំ. OK bye bye. الحبايب نسيت باش نقول لكم اليوم رانا le 3 اليوم العيلاد اليوم عيد الميلاد تاع la chaîne ديالي le 3 première vidéo درتو le 3 اليوم رانا le 3 سبتمبر ان شاء الله le 12 تاع الصح تحل بلادنا يا اخو ان شاء الله. សុខសប្បាយ. Okay, thank you, my friend. Bye bye. Use art. Okay. Hello. Okay. Yeah, this is nice sandwich. Yeah. I get stuff with these things that you won't get with that because it's inconspicuous. الله يبارك كاع خدامين شحال سخانه ها والمعلم على كل حال هذا هو المعلم ها هادو كاع خدامين. voilà هنا كيبدا يسمروا في الجمر يشتو في الحوت. សុខសប្បាយទេ. Okay. No problem. Okay. Use art. هذه هي المعلمة. Why your husband no come? Your husband no come? Oh, it's here. Okay. Don't. Okay. អរគុណ on. Okay. Beautiful. Okay. Bye bye. هو اللي شاكم مشاهد ال parking تاع الحومه تاع الشارع ديالي هذا هو ال parking هذا هو اللي حاكم ال parking شاف يا امر والله ما على بالي 11 12 13 ما على باليش. Bon قريب يسطاليو على كل حال ماشي قريب يسطاليو هم سطالاو هما يبداو ياكلوا بكري على كل حال. هذه تاني كنت تشوفوا فيهم قاعد تجمر ويشعل كدا ها سطاله تاني بركة بداو يوجد على كل حال. How are you, my friend? Okay. Bye. شوفوا كيفاش الدنيا الحالة. Today very clean, my friend. Oh, like this very good, my friend. لا شي تشوفوا هذا ما يبقى له والو. هاو دير fry rice هذا ويعيطوا له الرز مقلي بالقهوة يخلطوا بشوية حوت شوية كذا شوية أو الكروفات كذا. OK. هاو يضحك. كي نضرب ليه طوله نوريه لكم. ها ليك نوريكم الداخل كيفاش داير. انا عجبتني هذه. لهم صلي على محمد وعلى ال محمد. ما شاء الله. هاليك انا هاوش كومونديت. او يستيكي لي فيها السوري. هاي ليك. voilà غير في الطريق براكه لومباك، شوفوا ها براكه بالرود لومباك كدا منا. هاو داير هاد الحانوت هو الاوبو، هو اللي راه عاطيلو l'électricité. على كل حال هذا يمشي ب l'électricité. الدجاجن لهنا يعجن وكدا، ان شاء الله ما على بالي واش يدير. สุขสบาย on. Oh, news on. صباي OK. شهر من اللي حال الله يبارك، يخدم ما شاء الله صحته. وانا غير les pharmaciens راني واحد 100 même بالك même pas 100 متر على داري، انا نسكن غير هنا برك. حومتي 3 سنين وانا هنايا. راهم داعميني خير من les Algériens على كل حال. والله غير راهم داعم. Bon ماشي نقول لك les Algériens ما يعرفونيش à part ولاد حومتي شويه. Hello sir, how are you? So how long you open this shop? 1 month, 2 months? 1 month. 1 month. عنده غير شهر برك وشوفوا الله يبارك. Make a video for your YouTube. Yeah, you know me, I'm YouTuber, you know me. هذا جاري قال لي واش هذا راه تربيه في اليوتيوب، قلت له على بالك باللي انا YouTuber، او مدعمني على كل حال، هو المعلم. هو وزوج خدامات تاعو والله راهم مدعمني. Bon ماشي هو اللي مدعمني، الخدامين ديالو واحد ما يكذبش. واحد يرمي la sauce، واحد يزيد فيه زوج متحاميين على ال plat هذا، فيه زوج خو وما فيه زوج، هو المعلم وهذا خدم بصح طباخ ثاني المعلم. هذا يعيطوا له fry rice، الروز مقلي. normal crab هذا ال seafood، تسمى هذا حلال عليكم. بصح وشنو تولي حرام كي يخلط يتسمى يطيب فيها كلش، يطيب فيها الدجاج، يطيب bon يوضيها شويه، بصح مانيش عارف انا ما نقدرش نفليتي لكم فيها هذه. هو يطيب فيها كلش المصروع ولا لا لا سمحوا لي، بالك هذه يطيب فيها غير الحوت، والمقله الاخرى ما عنده زوج مقالي، بالك المقله الاخرى يدير فيها ما على باليش، او راح يرمي فيها اللحم. قلت له والله غير عنده 3 يا محينك هذيك، والله غير 3 ويخدم الله يبارك. لا لا يخدم fort. Yeah beef fry rice، هذا beef fry rice، beef محسوب اللي ما يفهمش الانجليزيه البقري. No, maybe next month, not now, because I have many video must to put again, but I will put it 100%. You my neighbor. شو ها في trottoir. Bon هذه شغل قهوه كيما نقولوا، شغل Coffee Bean ستارباكس، شغل عفسه. هذا شغل سماه Star Coffee، بصح قهوه fort لداخل. هذه راه هو عاطيلو، راك تشوفوا الخيوط تاع l'électricité هابليك، ام الخيوط راكو تشوفوا، والناس تجي تاكل. هاو كيما هذا ومع مرتو، الاخرى ومع مرتو، يخدم الله يبارك. ها واش كان يطيب هادو les demandes هادو، هاو واش كان يطيب دروك هام ليك نلصق لهم مع اخرين. على كل حال bye bon enjoy اكل bon عاقلين، يضحك عاقلين بالبزاف. Les jus de fruits هديه وهديه، غير les jus de fruits معروفه ب les jus de fruits. Sécurité สุขสบาย. هذه اللي شري عليها สุขสบาย ماما، how are you? Use art, mama. OK مطعم او غير الحوت لهنا والو تمسخر. Bon هما ماشي مسلمين mais bien sûr حلال الحوت. شحال يحشموك كي توريوتهم. OK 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 no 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 OK OK. يعني يحشموا كي توري وجوههم، شغل نوري يديها معليش. شوف تنقي الكرابه، شو كي نوري وجهها تحشم. شو يوس okay لا في تروطوار برك. او كيما هذا والله ما شفيتي له، جاب لي ربي غير لا لا في الليل، سمحوا لي سمحوا لي، هادو الحوانت خاطرش في الليل برك راك تشوفوا شريطه داك داك داك. هاي هادي تبيع غير خفيف وكذا. bon انا هادوما même حلال ما ناكلوش انا، هذا هادوما المركز ديالهم هذا l'Asie كامل في ماليزيا. bon ماليزيا حلال كاين، ما ناكلوش والو. سوك صباي هاي في تروطوار برك تخدم هذوك دولة، هذوك الاخر شرطة. عامليك voilà. دخلوا نصوروه بالهذا بالبراد غير كيما حل. French اكتو français اكتو من فرنسا اكتو والله ما علاه. انا في فرنسا عمري ما شفتو، بصح انا عندي 20 سنة ما دخلتش لفرنسا. انت تشوف هكذا تقول قرعه ويسكي، ويا لا لا هذا كاع عصير كاع jus هذا. Okay. I see your shop is very good. I like it. And very clean. And you here, only you have aircon in this area. Only you. You're welcome. هاليك تبيع دمام هذوما تاع القهوة تاع كذا. فهمتوا ها. كلش من فرنسا، كلش من فرنسا. لا لا هذا ما شكيتش هذا. But excuse me, this one I don't think so from French. This one. Yeah, Korea. Okay. Because I see, okay. هذا من كوريا. هذا. This all Korea. This is this French. This French. Okay, this is French. This also French. This one also. This one from Korea. Korea. Okay. Because I said yes. Your English is so good. Cambodia? Yes. All right. Okay. This is also Cambodia. Yes. All right. This is like $5 and this 7.5. 7.5. Oh, look nice. This pure. ماذا بيا يولوا يشوفوا dessinateur ماشي واحد شغل شوية يسلكها.